السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا إن شاء الله غادي نكملوا على الدرس ديال الرودريسمون مونوفازي، وبالضبط غادي نهضروا على الدوبل التيرنونس بارتي 1 اللي غادي تكون فيها ترانسفورماتور ا بوان ميليو. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بلانتروديكسيون. دونك سو تيب دو رودريسمون نيسيسيت لوتيليزاسيون دو ترانسفورماتور ا بوان ميليو اي دو ديود. دونك هذا المونتاج هذا ضروري خاصنا نستعملوا فيه transformateur à point milieu et deux diodes. Très bien. Donc il faut utiliser un transformateur ayant des enroulements secondaires identiques reliés en série et qui est délivré de tensions opposées. Très bien. Donc le point milieu permet la conception d'alimentation symétrique, par exemple plus 15 et moins 15. Lorsqu'on a une alternance positive sur V1 et les négatifs sur V2. Et lorsqu'on a une alternance négative sur V1 et les positifs sur V2. Très bien. Donc هو هذا الشيما ديال ترانسفورماتور ا بوان ميليو. كما كنشوفوا عنده اون سول بوبين ديالاش في البريمير، وعندنا دو بوبين ايدونتيك فاش في السكوندير. دونك فاش نقولوا ايدونتيك دونك غادي يعطيونا ميم فولتاج، مي كنشوف بان عندي لا بوان ميليو هي هذه، غادي تعطيني من هاد لو بوان هذه غادي تعطينا الفي 1، ومن البوان ميليو لهاد البوان هذا تعطينا في 2. دونك كنشوف بان الفي 1 والفي 2 عندهم دي طونسيون اوبوزي. باغ اكزومبل قلنا بلس 15 اي موان 15. تري بيان. دونك هذا كيتسمى ترانسفورماتور ا بوان ميليو اللي كتفرض علينا فاش في هذا المونتاج هذا. دونك براتيكمون ها كيفاش داير. دونك عندنا ديما فاش كنشوفوا لو روج كنعرفوه بانه هو اللي كيمشي ليا لو بلي غران طونسيون او بيان ديال البريمير، دونك اللي هي 230 فولت. دونك هذا غادي ليا 230 ولا 220 فولت اي سي. وعندي السكوندير عندي 3 فيل، دونك ديما الميليو اللي هو لو بوين ميليو، وعندي دو كما كنشوفهم ايدونتيك بالنسبه للكولور. دونك هادو هما لي فولتاج نتاعنا اللي يعطينا الفي 1 وفي 2 بارابور لو بوين ميليو. دونك هذا هو ترانسفورماتور ا بوين ميليو اللي كيتفرض علينا في هذا المونتاج هذا ديال اللي يعطينا دوبل التيرنونس. تري بيان. دونك لو مونتاج نتاعنا هو هذا. دونك عندنا سيركوي بريمير بالنسبه للترانسفورماتور، عندنا ان سينيال سينوسويدال، وعندنا كيدير لنا هاد الترانسفورماتور ابيسور واللي غادي يعطينا دو طونسيون اوبوزي، دونك او1 اي او2. عندنا دو ديود وعندنا لا شارج، و اترافير من هاد لا شارج هذا اللي غادي نخرجوا الفي اس، اللي غادي نخرجوا لا طونسيون دو سورتي نتاعنا، وهي اللي غادي نديروا لها ليتيود نتاعنا باذن الله. تري بيان. دونك بوندون l'alternance بوزيتيف، دونك هو هذا المونتاج تاعنا. غادي نهضروا على l'alternance بوزيتيف. دونك بحال اللي كنقول بان عندي هنا البليس وعندي هنايا الموان. دونك فاش نقول عندي هنايا البليس، دونك لانو ديال دي 1 الي بولاريزي ديريكت، دونك عندي البليس فاش في لانو ديال دي 1، وكنشوف بان عندي الموان عندي ديالاش ديال دي، دونك دي 2 الي بلوكي. دونك كنقول الي دي 2 بلوكي ودي 1 الي باسونت. تري بيان. دونك الشيما نتاعي شنو تولي ليا؟ دي 2 سو كومبورت كوم ان انتريبتور اوفير. دونك شنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا غير هاد السيركوي هادي اللي كيكون فيها لو باساج دو كورون. تري بيان. دونك غتكون عندي او 1 وعندي دي 1 وعندي لا شارج ار اي. تري بيان. دونك الشيما نتاعنا دونك هي هادي اللي غادي تولي ليا. دونك عندي واحد لا مايل عندي فيها او 1 وعندي الفي دي 1 وعندي الفي اس. دونك فاش كتولي ليا باسونط لا ديود دي 1 شنو كتاخذ ليا؟ كتاخذ ليا لا طونسيون دو سوي نتاعها. باغ اكزومبل الا قلنا في السيليسيوم 0.7. تري بيان. دونك غادي ندوزو ديريكتومون لوا دو مايل نتاعنا من بعد ما رسمنا لي طونسيون نتاعنا. دونك عندي الاو 1، دونك هذا من هاد لو بوين ميليو لهاد لو بوين هذا عطاني لا طونسيون او 1، وعندي الفي دي في حاله فاش كتكون لا ديود الي باسونط كتاخذ ليا لا طونسيون دو سوي. باغ اكزومبل الا كانت لا ديود او سيليسيوم كتاخذ ليا 0.7 فولت، وعندي الفي اس او بون ديال لا شارج. دونك كنابليكي لوا دو مايل نتاعي غادي تجيني هي الاو 1 ايتيغال هو في اس بلس في دي. تري بيان. دونك حنا عندنا الهدف نخرجوا من في اس، دونك في اس ايتيغال هي او 1 موان في دي. دونك غادي ندوزو نشوفوا لا ريبريزونطاسيون ديال السينيال تاعنا. دونك هذا هو السينيال دونطري تاعنا. عندنا لالتيرونس بوزيتيف، عندنا لالتيرونس نيجاتيف، التيرونس بوزيتيف التيرونس نيجاتيف. دونك حنا عندنا بوندون لالتيرونس بوزيتيف، دونك هذه هي لالتيرونس بوزيتيف. دونك فوقاش كتولي لا ديود باسونت؟ فاش كتثبت ليا 0.7. دونك ابارتيغ من هاد 0.7 كتولي ليا باسونت. دونك غادي شنو غتولي ليا؟ الفي اس ايتيغال هي او 1 موان في دي. دونك كنشد انا لا طونسيون دونطري وغادي نقسم منها واحد 0.7. دونك هي اللي غادي تجيني في هاد لا طونسيون في هاد السينيال تاعنا اللي هو في اس.
تري بيان. دونك غادي يدوز ليا غير لي زالتيرنونس بوزيتيف. بوندون انا عاد نهضروا على لالتيرنونس نيجاتيف. دونك غادي يوصل ليا عاوتاني 0.7 غير فوا غادي يهبط لي على 0.7 كتولي ليا الي بلوكي. عاوتاني غادي تسنى ليا لالتيرنونس بوزيتيف سويكون، وفاش غادي توصل ليا 0.7 غادي تولي ليا باسون، وغادي تاخذ ليا هاد لا فورم او ان موان في دي، وغادي تولي عاوتاني تاخذ ليا هاد لا فورم هادي جيسكا فاش نهبط انا على 0.7 وتولي ليا بلوكي، وغادي يمشي هكذاك. دونك هذا بالنسبه فاش يكون لا ديود دي ان الي باسون، لا ديود دي ان الي باسون. دونك كناخذوا هاد لا فورم هذا دو سينيال. تري بيان. دونك في حال سي اون سيبوز لا ديود اي بارفي، دونك في دي ايت ايكال زيرو، في هاد الحاله هادي كتولي ليا في اس ايت ايكال هي او ان. في اس ايت ايكال او ان في حاله الا خدينا لا ديود الي بارفي. تري بيان. دونك فاش نقولوا الي بارفي، دونك كنحيد هاد الفي دي، كناخذ هاد الشكل هذا تيل كيلي في لالتيرنونس بوزيتيف، كيمشي ليا الى بلوكي، وغادي ناخذ عاوتاني هذا تيل كيلي. دونك ما كنبقاش حتى نوصل لهنا 0.7 عاد كتولي ليا لا ديود باسون من الزيرو، يا سوا بلوكي يا سوا باسون. غير يكون عندي لا نوت بوزيتيف بارابور على كاسود كتولي ليا باسون. تري بيان. دونك هذا بالنسبه لالتيرنونس بوزيتيف. دونك فاش كتكون عندنا دي ان الي باسون. ندوزو نشوفو لالتيرنونس نيجاتيف. تري بيان. دونك عندنا هذا هي الشيما دوريجين نتاعنا. دونك عندنا في حالة إلا درنا البليس لتحت والموان الفوق، شنو كتولي ليا لا نوت ديال دي دو بوزيتيف بارابور على كاتود. دونك كنشوف عندي هنا الموان لا نوت، دونك غير يكون عندي الموان في لا نوت كنقول لنا دي ان الي بلوكي و دي دو الي باسون. تري بيان. دونك الشيما نتاعي كيفاش تولي دي ان سو كومبورت كوم ان انتريبتور اوفير. دونك فاش يكون عندنا انتريبتور اوفير، دونك اوكين كورون نيسيركيل في هاد المايل هادي. دونك شنو كتولي ليا؟ كتبقى ليا غير هاد لامايل هادي اللي فيها دي دو. تري بيان. دونك هي هادي. دونك كتولي ليا بان او دو الي بوزيتيف، وعندي لا ديود دي دو الي باسون مع لا شارج. تري بيان. دونك لي فليش دي طونسيون تاعنا في هاد لامايل هادي عندنا لو او دو وعندنا الفي دي. دونك فاش نقولوا في ليطاب باسون وعندنا الفي اس، كنشوف بان الاو دو ايتيغال هو الفي اس بلس في دي. O2 est égal VS plus VD. Très bien, donc je peux dire VS est égal à O2 moins VD. O2 moins VD. Donc, comme on voit la forme du signal, donc c'est un signal de l'entrée. Quand je peux dire l'alternance négative, donc il y a des fâches sur les plus, il y a les têtes. Donc, on dit la diode elle est passante. Je me redis de dire. Donc, dans ce cas-là, quand je peux dire le courant, on a même flèche, soit qu'on a l'alternance positive, soit qu'on a l'alternance négatif. شنو كيجيني في اس ايتيغال هو او 2 موان في دي، وانا عندي الاو 2 كيفاش دايره الي بوزيتيف. دونك حتى الفي اس نتاعي غادي تجيني بوزيتيف. دونك في لي دو زالتيرنونس سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف، كيفاش كتكون عندي الفي اس؟ دونك عندها اول حاجه عندي كتكون عندي في ميم كورون، وكيكون عندي الفي اس توجور بوزيتيف. دونك في هذه الحاله هذه فاش نقولوا في الالتيرنونس نيجاتيف، دونك غادي تولي ليا حتى الفي اس غادي تاخذ ليا الالتيرنونس بوزيتيف. دونك غادي تاخذ ليا لالتيرنونس بوزيتيف. علاش او 2؟ دونك كنشوف انها الي بوزيتيف موان في دي اللي هي 0.7 غادي تاخذ ليا هاد لا فورم هذا اللي هو بوزيتيف. تري بيان. دونك هذا بالنسبه في حاله الا كانت عندنا الفي دي عندها واحد لا سوي نتاعها. دونك اون سيبوز كو لا ديود بارفي، دونك في دي ايتيغال زيرو. في هاد الحاله هادي كتاخذ ليا من الزيرو حتى لاش حتى للزيرو كتاخذ ليا لالتيرنونس بوزيتيف. دونك من هاد لامايل هادي كنعرفوا بان الفي اس في لي دو كا سوا l'alternance positive soit alternance négative كتاخد ليا غير لي فورم بوزيتيف ou bien les alternances positives كيدوزو ليها. دونك لو كورون توجور عندي في هاد السونس هذا، وعندي الفي اس توجور في هاد لاسونس هذا. دونك سوا قلنا في الالتيرنونس بوزيتيف ولا في الالتيرنونس نيجاتيف. دونك كيكون عندي لي دو زالتيرنونس بوزيتيف هما اللي كيدوزو ليا في لا شارج نتاعنا. تري بيان. دونك عندي الفي اس ايتيغال او 2 في حالة الا كانت عندنا قلنا la diode elle est parfaite. Donc D1 conduit durant l'alternance positive, tandis que D2 conduit durant l'alternance négative. Donc on retrouve ainsi au borne de RL l'alternance positive de E1 et O2. Donc بجوج بيهم l'alternance positive ديال E1 و E2 بجوج بيهم هما اللي كيدوزو ليا la charge نتاعنا l'une à la suite de l'autre produit ce qu'on appelle plein onde ou bien double alternance. Donc les double alternance positive هما اللي كيدوزو ليا les deux à la charge. Très bien. Donc كما كنشوف بالنسبه لالتيرنونس بوزيتيف، دونك تيكون عندي دي 1 et les passants. شنو كيدوز ليا؟ تيدوز ليا
هاد كما كنقولوا هاد السينيال هذا. دونك سينيال عندي بوزيتيف بلوكي بوزيتيف بلوكي. دونك هذا بالنسبه لدي ان. وفي حاله الا قلنا دي دو، دونك شنو كيدوز ليا الالتيرنونس نيجاتيف بلاصه كتولي ليا بوزيتيف، كتقلب ليا حتى هي بوزيتيف. دونك كيولي ليا بلوكي بوزيتيف بلوكي بوزيتيف. دونك كنهضر هنا على لا شارج، كنهضر هنا على لا شارج. دونك فاش كنجي انا نشوف الالتيرنونس بوزيتيف والالتيرنونس نيجاتيف اللي كيكونوا ليا واحد لا بيريود، شنو كنلقى في لا سورسي؟ كنلقى بان دازو ليا دوز التيرنونس بوزيتيف لا شارج نتاعي في واحد لا بيريود ديالاج دونطري. كنشوف بان الالتيرنونس بوزيتيف عطاه ليا لا ديود دي 1 والتيرنونس بوزيتيف واحد اخر عطاه ليا دي 2. دونك باش كيكونوا ليا لي دو بوزيتيف، دونك لا شارج نتاعي كيدوزو ليها غير لي زالتيرنونس بوزيتيف اللي فوق الزيرو. وهذا هو الهدف نتاعنا، خاصنا نخرجوا بواحد كما كنقولوا كونفيرتيسور كورون التيرناتيف، وغادي نخرج بواحد كورون كونتيني بيلسي. دونك هذا كيتسمى سينيال فور لا فورم نتاعو سينيال كورون كونتيني ولكن بيلسي. دونك كنقولوا بيلسي. دونك هذا هو لا فورم دو سينيال نتاعنا دو سورسي بالنسبه للفي اس، بالنسبه لا شارج نتاعنا. تري بيان. دونك نشوفوا السينيال دو سورتي نتاعنا. دونك عندنا سيركوي دوريجين، دونك عندنا ترانسفورماتور ابيسور، عندنا دو ديود، وعندنا لا شارج نتاعنا. دونك كنشوف بان انطلق اسم واحد سينيال دونطري، عندي الاو 1 وعندي الاو 2. دونك هادو سو سون دي طونسيون اللي غادي نقولوا بانهم اوبوزي. دونك في حاله الا كان عندي من كما كنشوف بان عندي بلس 15 موان 15، دونك من هاد لو بوين هادي لهاد لو بوين هادي غادي تكون عندي 30. دونك 30 اللي غادي تكون عندي فاش في لومبليتيد ديالاش ديال لا سورتي، ولكن في البوين ميليو كتعطيني بلس 15 والموان 15. دونك هذا سينيال ديالاش اللي عندي هو في السكوندير، وهو اللي غادي تعطى ليا باش غادي ندير له الرودريسمون واللي غادي تعطى لا شارج نتاعنا. تري بيان. دونك كنشوف بان لا شفنا بالنسبه l'alternance بوزيتيف اللي عطاها لنا لا ديود دي 1. دونك هذا هو لا فورم تاعها. دونك بوزيتيف بلوكي باسونت بلوكي. وبالنسبه لا ديود دي 2 دونك هذا هو سينيال اللي عطاتنا. دونك بلوكي باسونت بلوكي باسونت. ولكن في السينيال دو سورسي تاعنا في واحد لا بيريود، دونك لا بيريود من هذا البوان لهذا البوان هادي شنو غادي يكون عندي في الفي اس؟ يكون هاد الالتيرنونس بوزيتيف مع هاد الالتيرنونس بوزيتيف. دونك غيخرجوا ليا الفي اس deux alternances في بيريود وحده، deux alternances بوزيتيف. دونك في هذه الحاله كنقول بان دي 1 الي باسونت ودي 2 بلوكي، يعطيني الالتيرنونس بوزيتيف. وفي الحاله الثانيه كيكون دي 1 بلوكي ودي 2 باسونت، كيعطيني التيرنونس بوزيتيف اي انسي دو سويت. دونك كنتقلوا من واحد السينيال اللي كان عندي سينوسويدال وعطانا واحد السينيال اللي كورون كونتيني بي سي. دونك اباز ديال ترانسفورماتور ا بوان ميليو اي دو ديود. تري بيان. دونك هذا سينيال دو سورتي تاعنا. دونك غادي ندوزو نديرو تريتمون ديال هاد السينيال دو سورتي. دونك سينيال دو في دي 1 اي في دي 2. دونك ضروري حتى السينيال ديالاش ديال لي دو ديود خاصني نشوفهم كيفاش دايرين. تري بيان. دونك في لو مومون فاش كيكون عندنا دي 1 باسونت، فاش تكون في دي 1 باسونت شنو هي؟ دونك كتاخد ليا 0.7. دونك هو هذا 0.7. وفي حاله فاش كتكون بلوكي كتكون كوم ان انتريبتور اوفر. وإلا كانت عندي كون اوفر كتاخد ليا هي الاو 1، كتاخد ليا الاو 1. دونك هنا من 0 حتى 0.7 ولا من هاد لو بوين لهاد لو بوين هادي كتاخد ليا لو او 1 ايكال في ديال السيركوي اوفر. وفي لالتيرنونس نيجاتيف كما كنشوف بان بالنسبه للدي 1 كنشوف بان كتاخد ليا قلنا سيركوي اوفر. وإلا كانت عندي سيركوي اوفر كتاخد ليا الاو 1 كومبلي، والاو 1 كانت عندي نيجاتيف. دونك هي خدات ليا لا فورم ديالاش ديال النيجاتيف حتى كتاخد ليا 0.7 كتاخد ليا كتولي باسونت كتاخد ليا 0.7 غير تهبط على 0.7 كتاخد لا فورم ديالاش ديال او 1. تري بيان. دونك هذا بالنسبه للدي 1. ندوزو للدي 2. دي 2 حتى هي عندنا من 0.7 كتاخد ليا لا فورم ديالاش ديال او 2 حتى كتفوت ليا 0.7 كتولي باسونت وكتاخد تبقى ستابل في المومون اللي كتكون باسونت. فاش كتهبط ليا على 0.7 كتاخد لا فورم ديال او 2. علاش؟ في هذيك لو مومون عندي سيركوي اوفر. ولا كانت عندي سيركوي اوفر كتاخد لي هذاك الشيء اللي عندي في السكوندير ديال من بوين الميليو لهاديك لابورن ديال او 2 هي اللي كتاخد ليا في دي 2 ديال لا ديود نيميرو 2 اي انسي دو سويت. تري بيان. دونك هذا هو لا فورم اللي كيخرجوا ليا في لي دو ديود.
دونك ce qu'il faut retenir غادي نخرجوا من هاد السينيال دو سورتي تاعنا لا طونسيون موين، غادي نخرجوا لا طونسيون ديال لا فالور افيكاس و لو روندمون تاعنا لا فريكونس دو سورتي اي لا طونسيون انفيرس تيك. تري بيان، دونك هادو اللي غادي نحاولوا نخرجوهم ولكن ماتيماتيكمون افيك ديمونستراسيون. Donc, la tension moyenne. Donc, la valeur moyenne d'une tension sinusoïdale peut être considérée comme la valeur arithmétique moyenne de toutes les valeurs. Donc, la formule est 1 sur t من 0 t ديال ديال واحد la tension. Très bien. Donc, tension de son site هي قلنا tension continue ولكن pulsée. Donc, هذه la formule فاش غادي نهضروا في واحد la période. Très bien. Donc, نبداو بلا tension moyenne. Donc, هذا هو signal de sortie نتاعنا. دونك كيما كنشوف عندي لا سينيال دو سورسي نتاعنا عندي دو زالتيرنونس بوزيتيف عندي في واحد لا بيريود. تري بيان. دونك كيما كنشوف عندي لا طونسيون موين ايتيغال 1 سور تي فوا 0 تي ديال اش ديال يو اس يو اس او بون ديال لا شارج نتاعنا. تري بيان. دونك كنشوف بان من 0 ل تي اللي كانت عندي ديال اش ديال لا سورتي ديال كنهضروا على تي ديال اش اللي عطانا ترانسفورماتور. دونك عندي دو زالتيرنونس ولكن متشابهين، ممكن نخدم هنا غير في النص وغادي نضرب فوا 2. تري بيان. دونك عندي هو 2 سور تي فوا من 0 تي سور 2 غير من 0 تي سور 2 حيت عندي دو زالتيرنونس بوزيتيف ولات ليا في لا بيريود اللي عطاني ترانسفورماتور. دونك غادي نخدم على واحد وغادي نضربو في جوج. دونك هو 2 سور تي فوا من 0 تي سور 2 ديال اش ديال هاد الاي اس. تري بيان. دونك غادي نروبريزونتي اي اس بلا فورم تاعها. غادي نعتبر بان لا ديود إلي بارفي. دونك الفي دي ايتيغال 0. دونك لا فورم اللي غادي تكون عندي هي غادي ياخذ ليا لو او 1 ايتيغال الفي اس في المومون ديال بوزيتيف و لو او 2 ايتيغال في اس في المومون ديال اش تونس نيجاتيف. وغادي يجيوني كما كنقولوا ناخذ لا فورم اللي عطاني ترانسفورماتور. دونك كتجيني 2 سور تي من 0 تي سور 2 الاي ماكس سينوس اوميغا تي فوا في فوا تي ديال اش ديال دي تي. دونك غادي نحاول ما نخدمش بلوطون، غادي نخدم باش بلونغل. دونك غادي ندوز باش غادي نرومبلاسي تيتا. غادي اون سيبوز كو تيتا ايتيغال اوميغا تي. تري بيان. دونك دي تيتا ايتيغال اوميغا فوا دي تي. دونك غنخرج دي تي بوحدها هي دي تيتا سيغ اوميغا. دونك باش غادي نرومبلاسيها هنايا باش تجيني دي تيتا سيغ اوميغا، والاوميغا هي اللي غادي نخرجها مع تي هنايا. تري بيان. وكنشوف بان بالنسبه لي دو بوين تاعنا من 0 تي سيغ 2 دونك انا عندي من تي هي 2 بي. دونك تي سور 2 هي البي. دونك غادي ننتقل ليا من 0 سور بي. تري بيان. دونك وعندي اوميغا هي 2 بي سور تي. دونك كما كنشوف بان دي تي غادي نعوضها باش دلتا تيتا سيغ اوميغا. دونك اوميغا غادي تخرج ليا هي هادي ودلتا تيتا هي هادي. وعندي من 0 ل بي. دونك 0 غادي يبقى ليا 0 تي سور 2 ايكيفالون ديال اش ديال بي. تري بيان. دونك غادي نخرج الاي او ماكس 2 غتجيني 2 اي ماكس على اوميغا. اوميغا غادي نحولها 2 بي سور تي. دونك فاش نحط 2 بي سور تي تي مع تي غتمشي ليا غتبقى ليا 2 بي. 2 مع 2 غتمشي غتبقى ليا هي اي ماكس على ياش على بي. دونك كما كنشوف عندي 2 اي ماكس على 2 بي اللي غتبقى ليا من 0 ل بي سينوس اوميغا تيتا فاش في دي تيتا. تري بيان. دونك غادي نسامبليفي باش ب2 غتبقى ليا هي اي ماكس سور بي. وغادي ندير كما كنشوفوا الداله الاصليه ديال سينوس تيتا. دونك كتجيني هي اي ماكس على تيتا على بي. دونك 2 مع 2 مشات وعندي سينوس تيتا الداله الاصليه نتاعها هي موان كوس تيتا من 0 ل بي. من 0 ل بي. تري بيان. دونك فاش غادي نرومبلاسي غتجيني كوسينيس ديال بي هو موان زان مع الموان غادي تولي لي هي الان. وعندي الموان مع الموان اللي تولي لي بليس كوسينيس 0 هو الان. دونك 1 بليس 1 ايتيغال 2. وفينالمون غادي تجيني هو 2 اي ماكس فوا بي. دونك لا طونسيون موين تاعي خرجت ليا هي 2 اي ماكس فوا بي. دونك هذا ديمونستراسيون نتاعها باش ماتيماتيك. دونك نحاولوا ما نحفظوش العلاقات، حاول تعرف كيفاش دير تخرجها من السينيال نتاعك. دونك عندي واحد كما كنقولوا تخوالين وتخرج ليا شنو هي لا فالور موين ديال هذا السينيال هذا. عندي واحد لا كومباريزون ما بينه وبين سامبل التيرنونس عندي 2. دونك في سامبل التيرنونس خرجت لي هي اي ماكس سور بي. دابا عندي 2 فوا يو ماكس سور بي. دونك هذه لا فالور موين. ندوزو نشوفو لو كورون موين. دونك عندنا طونسيون موين ابارتير عندنا هي 2 اي ماكس سور بي. دونك غادي نابليكي لوا دون تاعنا.
دونك اي ار على ار، دونك هذا هو لو كورون مويان. فاش غادي نرومبلاسي اي ار غادي تجيني هي 2 اي ماكس سور بي، 2 اي ماكس سور بي. تري بيان. دونك بور كورون مويان دو شاك ديود شنو غادي تجينا؟ هو اي ار سيغ 2، هو اي ار سير 2. علاش؟ كل واحد كما كنقولوا كيعطيني لو مواتي ديالاش ديال لو كورون، لو مواتي ديالاش ديال لو كورون. تري بيان. دونك غادي تجيني هو اي دي ايتيغال هو اي ماكس سور بي، اي دي ايتيغال هو اي ماكس سور بي ديال شاك ديود. ندوزو نشوفو لا فالور افيكاس. Donc la valeur efficace s'exprime alors comme la racine carrée de la moyenne de carré calculée sur une période. Donc كما كنشوفو le V efficace carré est égal à 1 sur T من 0 ل T ديالاش ديال لا طونسيون او كاري. دونك غنابليكيو هاد لا فورميل هادي، ولكن غادي نديرو ديمونستراسيون ماتيماتيك باش نشوفو لا فالور افيكاس شحال كتخرج ليا بالنسبه لهاد المونتاج هذا اللي فيه بوان ميليو. تري بيان. ندوزو نشوفو لا طونسيون افيكاس. دونك عندنا السينال تاعنا هو هذا، عندنا لا بيريود من 0 حتى لهاد البوان هادي. دونك عندنا كنهضرو على دو زالتيرنونس بالنسبه لا بيريود اللي عطانا الترانسفورماتور. دونك فاش نهضرو على دو زالتيرنونس ممكن نخدمو على التيرنونس وحده وغادي نضربو فوا 2. دونك عندنا جوج ديال لي زالتيرنونس في بيريود وحده. تري بيان. دونك غادي تجينا هي 2 سور تي فوا من 0 ل تي سور 2 اي اس او كاري. دونك كنهضرو على لا فالور افيكاس. دونك غادي نحاول نرومبلاسي الاي اس باش بلا الفورميل نتاعها. دونك 2 سور تي من 0 تي سور 2 اي ماكس كاري فوا سينوس كاري اوميغا تي في دي تي. دونك اوميغا غادي نحاول ما نخدمش بلوطون، غادي نخدم بلونغل. دونك غادي نحاول اوميغا تي غادي نرومبلاسيها. دونك اون سيبوز كو تيتا ايتيغال هي اوميغا تي، دونك دلتا تيتا ايتيغال هو اوميغا فوا دي تي. دونك دي تي ايتيغال هو دلتا تيتا سور اوميغا. دونك فاش غادي نرومبلاسي دلتا تي دونك هي دلتا تيتا فوا اوميغا، اوميغا غادي تخرج لي هنا تجي هي اوميغا فوا تي. دونك بالنسبه لي دو بوين عندي 0 تي سور 2. من 0 ما عنديش فيها مشكل هي 0 و تي سور 2. دونك عندي تي هي 2 بي، تي سور 2 هي بي، وعندي اوميغا ايتيغال 2 بي سور تي. دونك فاش غادي نرومبلاسي دلتا تيتا دونك هي دي تي، دونك هي دلتا تيتا سور اوميغا، اوميغا هي اللي هنايا، وعندي اوميغا غادي نرومبلاسي 2 بي سور تي. فاش 2 بي سور تي تي مع تي تمشي ليا تبقى ليا هي 2 بي. تري بيان. دونك غتجيني هي 2 فوا اي ماكس كاري على من؟ على 2 بي. وكنشوف بان سينوس كاري عندي واحد لا فورميل اللي كتساوي لي هي 1 موان كوسينوس 2 تيتا فوا سور 2 سور 2. دونك غادي ندير كما كنشوفوا الداله الاصليه نتاعي ديال هاد لا فونكسيون هادي. شنو عندي 2 مع 2 غادي تمشي ليا، شنو غادي يولي ليا؟ هي اي ماكس كاري على 2 بي، وهنايا 2 غادي تخرج هي 2 مع 2 مشات، ولكن هاد 2 هادي ديال هاد الفراكسيون. دونك غتجيني هو تيتا هو ديال 1، وعندي موان كوس 2 تيتا هو موان سينوس 2 تيتا سور 2. دونك 2 خرجت ليا، وكنحاول ندير رومبلاسي لي دو بوين تاعي. دونك عندي الزيرو مع سينوس زيرو، دونك مشى لي ما نهضروش على الزيرو، غادي نهضرو غير على البي. دونك عندي هي بي موان سينوس ديال 2 بي ايتيغال زيرو. دونك عندي غير البي اللي غتخرج ليا في هاد الكالكول هذا اللي عندي هنايا. دونك البي مع البي غادي يمشي ليا، شنو غادي تجيني؟ هو يو ماكس سور 2، يو ماكس سور 2. دونك غتجيني هي اي ار تقول هو يو ماكس كاري سور 2. فاش غادي ندير الراسين غتجيني هي يو ماكس سور راسين دو 2. دونك لا طونسيون افيكاس نتاعي هي يو ماكس سور راسين دو 2 سور راسين دو 2. تري بيان. دونك هذه بالنسبه لا فالور افيكاس، لا فالور افيكاس. ندوزو نشوفو حتى لو كورون افيكاس. عندنا لا طونسيون افيكاس هو يو ماكس سور راسين دو 2. لو كورون افيكاس نابليكيو لوا دوم هو يو ار على اي ار. دونك غادي يعطينا هو الاي ماكس سور راسين دو 2، اي ماكس سور راسين دو 2. دونك ندوزو نشوفو لو روندومون ديال هذا المونتاج هذا. دونك عندنا لو روندومون ايتيغال هو البي كورون كونتيني اللي عندنا في لا سورتي، وغنهضرو به بلاش بلي فالور موين، وعندنا البي كورون التيرناتيف وغادي نهضرو بلي فالور افيكاس. دونك كورون كونتيني كنهضرو بفالور موين، كورون التيرناتيف كنهضرو بلي فالور افيكاس. تري بيان. دونك عندنا البي كورون كونتيني هو الفي موين فاش في الاي موين اللي غتعطينا هو الفي موين كاري سور ار. ممكن ابليكيو لوا دوم تاعنا. وبالنسبه لا بويسونس كورون التيرناتيف عندنا الفي افيكاس فوا الاي افيكاس، ممكن ابليكيو لوا دوم وغتجينا هي البي كورون التيرناتيف هي الفي افيكاس كاري سور ار. تري بيان. دونك غادي ندوزو لو روندومون تاعنا هو غادي نبلاسيو بي كورون كونتيني في موين سور ار، والبي كورون التيرناتيف الفي افيكاس سور ار، ولكن كاري كاري. دونك الكاري مع الكاري او كاري غادي نسامبليفيهم.
شنو غادي تولي ليا هي في موين كاري على في افيكاس. غادي نحاول نرومبلاسي دونك عندي 2 يو ماكس سور بي وهنا يو ماكس سور راسين دو 2 دونك يو ماكس كاري مع اليو ماكس كاري غادي تمشي ليا شنو غتبقى ليا هي 4 فوا 2 على بي او كاري. دونك لو غوندومون تاعنا غادي يجي هو 81%. دونك عندنا كما كنشوفوا لو غوندومون بلو غران كو هاد كما كنشوفوا لو مونتاج ديال سامبل التيرنونس ديال سامبل التيرنونس. تري بيان دونك هذا بالنسبه لو غوندومون ديال هذا المونتاج نتاعنا لي دوبل التيرنونس واستخدمنا فيه ترانسفورماتور ا بوين ميليو. تري بيان دونك ندوزو نشوفوا لا طونسيون انفيرس لي سيبورتي بار شاك كما كنشوفوا اللي خصنا نحترموها pour éviter la détérioration ديال la diode. Très bien. Donc la valeur maximale qui supporte la diode à l'état bloqué pendant l'alternance négative. Donc كنجيب أن la tension inverse هي 2 فاش فهاداك la tension اللي عندي في البوان ميليو à partir ديال البوان الميليو كنشوف بأن هي 2 E1 max ولا بيان غادي نقولوا هي 2 E2 max. دونك هذه هي la valeur كما كنشوفوا inverse supporté par chaque diode. Très bien. Donc عندنا la fréquence d'ondulation تاعي خصنا نديرو على بال. دونك عندنا كما كنشوف عندي la période d'entrée دونك هو هذا تي d'entrée. دونك كنشوف من هذا البوان هذه الى هذا البوان مي في لا سورتي تاعنا في لا شارج عندي كما كنشوف انا السينال تاعي كيبقى لك كيتعاود ليا وتبدل ليا لا بيريود. دونك لا بيريود سورتي غادي ناخذ غير التيرنونس. دونك عندي دوز التيرنونس بوزيتيف وكيمشي ليا بوزيتيف بوزيتيف. دونك غادي ناخذ غير التيرنونس بوزيتيف هي لا بيريود نتاعنا. دونك كي غادي ندير ابليكاسيون نيميريك كنجي بان تي دونطري est égal هي 2 تي سورتي وغادي نرمبلاسي ب 1 sur f. دونك 1 sur f e est égal هو 2 1 sur f s. دونك غادي نحاول بان الاف اس غادي نجيبها لهنا والاف غادي تجي هنا. شنو غتجيني دونك لا فريكونس دو سورتي est égal هي 2 fois la fréquence d'entrée. Par exemple il y a 40 secondes la fréquence sortie غادي تكون عندي هي 100 Hz 100 Hz. Très bien. Donc f de sortie est égal هي 2 fois la fréquence d'entrée نتاعنا. دونك عندنا ديما عندنا واحد الشونجمون بالنسبه للسامبل التيرنونس. Très bien. دونك لي زافونتاج ديال هذا المونتاج هذا عندنا استعملنا فيه 2 ديود سولمون. عندنا لي ديود سيبورت لا مواتي دو كورون دو مونتاج سامبل التيرنونس. دونك خداتني غير كما كنشوفوا لا مواتي ديال لو كورون. وعندي لا طونسيون موين بلي غون كو رودريسمون سامبل التيرنونس عندي 2 فوا لاياش اللي قلنا الاي ماكس سور بي. تري بيان. بالنسبه لو روندومون حتى هو طالع عندي 81%. وندوزو لي زانكونفينيون. دونك ضروري خاصني نقلب على ترانسفورماتور ا بوين ميليو. دونك نيسيسيت لوتيليزاسيون ديال ترانسفورماتور ا بوين ميليو. وعندي لا طونسيون انفيرس دي ديود اي دوبلي بار او مونتاج سامبل التيرنونس عندي 2 فوا هذيك الاو 1 اللي قلنا ما بين لو بوين ميليو حتى لواحد لو بوين. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يعجبكم ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.